أهلا بكم في حلقة جديدة من حلقات علشان خاطر سعادتك. هنتكلم النهاردة عن الإحساس. إيه اللي بيولد الإحساس عند الإنسان؟ مولد الإحساس هو مولد إما خارجي وإما داخلي. خارجي يعني حد مثلا ماسك حاجة خبطك بيها فولد إحساس بالألم، سببه خارجي. وهنتكلم تحديدا عن المولد الداخلي اللي هو الأفكار. وجدوا أن نسبة كبيرة تتعدى 80% من الأحاسيس تتولد بسبب طريقة تفكيرك. يعني إيه؟ يعني أنت بتسمع بحاسة السمع، أو بتشوف بحاسة البصر أو الإبصار أو النظر، بتلمس. الحاجات دي كلها بتدخل على العقل، بيفسرها وبيكون فكرة معينة. هذه الفكرة بتكون هي البرنامج اللي بيولد الإحساس. لو أنت ماشي في الشارع مثلا وفي واحد شتمك، أنت سامع صوت حد بيشتم، دخلت عن طريق الودن، شفت حركة بإيديه مثلا أو بتعبيرات عملها بوشه بحاسة البصر، دخلت على العقل، فالعقل قال ده حد بيشتم. يعني إيه بيشتم؟ يعني بيهين، فإدى أوردر إن أنت حصل لك إهانة. بعد كده بتحس بمشاعر إهانة، بتعدي بعد كده على برنامج تاني في المخ بيقول طالما حد أهانك اعمل كذا وكذا. ممكن يكون كذا وكذا ده هو إنك ترد عليه، أو إنك تقول له الله يسامحك، أو إنك تفوت، على حسب البرنامج اللي أنت مسجله جواك. لو حد تاني جه قالك في ودنك مثلا على فكرة الشخص اللي شتمك ده مسكين مريض فاقد عقله، وانت شفته تاني بيشتم، عمرك ما هتطلع نفس الفعل ولا هتحس بنفس الإحساس. بالعكس، ممكن الإحساس يتغير. ممكن تحس ناحيته بالشفقة لما تشوفه بيشتم، ممكن تحس انه صعبان عليك. نفس الفعل ولكن البرنامج اللي في الدماغ مختلف أدى إلى إحساس مختلف. المشكلة بتحصل لما احنا نفسر كل الحاجات اللي بتحصل لنا في حياتنا بتفسيرات سلبية. هذه التفسيرات السلبية بتخلينا نحس أحاسيس سلبية. طالب مثلا قاعد يذاكر، في دماغه إن المذاكرة دي حاجة مفروضة عليا، حاجة رخمة، حاجة صعبة، إمتى أخلص منها؟ أوتوماتيك هيحس بإيه؟ بضيق، بخنقة، بشعور بالنفور من المذاكرة. طالب تاني قاعد بيعمل نفس الحاجة، شايف إن الموضوع ده تحدي، شايف إن في معلومات مهمة هو عاوز يعرفها، وبالتالي هيدخل امتحان. الامتحان ده هيخليه في منافسة بينه وبين طلاب تانيين، وهيميز ما بين المتفوق من غير المتفوق. تلاقيه بيذاكر بحماس، تلاقيه شايف الامتحان بالظبط زي برامج المسابقات اللي في التلفزيون. على فكرة هي امتحان برضو، يعني برنامج المسابقات في التلفزيون بيكون فيه أسئلة وانت بترد وبتختار، هو امتحان. وبالتالي على حسب تعودك وتحكمك في أفكارك وفي قناعاتك بتتحكم كذلك في أحاسيسك. ليه عاوزين نفهم الحتة دي؟ لأن تطور العلوم اكتشف اكتشاف خطير جدا، وهننتقل دلوقتي من علم النفس إلى علم الطاقة. اكتشف أن هذه الأحاسيس عبارة عن طاقة إما سلبية أو طاقة إيجابية. واكتشفوا اكتشاف أخطر، أن هذه الطاقة عندها قدرة زي المغناطيس، بتجذب مثيلتها. يعني إيه بتجذب مثيلتها؟ يعني لو أنت حاسس إحساس سلبي، إحساس نيجاتيف، هتجذب حاجات طاقتها سلبية، هتجذب أشخاص طاقتهم سلبية لحياتك، هتجذب مواقف وأخبار سلبية لحياتك. ولو إحساسك مرتفع بالسعادة بالفرحة، هتجذب أو هتبقى الطاقة اللي طالعة من جسمك طاقة بوزيتيف، هتجذب لحياتك وهتشد لحياتك مواقف كلها طاقة بوزيتيف، هتشد لحياتك أصدقاء طاقتهم بوزيتيف ومواقف طاقتها بوزيتيف. هنرجع برضو لنفس الآية، إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. عشان كده العلماء بيقولوا دايما إن التغيير لا يبدأ أبدا إلا من الداخل. مهما حاولت تغير الخارج لن يحدث تغيير فعلي إلا لما تغير الداخل. من هنا بدأ الاهتمام بدراسة الداخل، وهنعرف مزيد من هذه الدراسات بعد الفاصل. ورجعنا لسعادتك علشان خاطر سعادتك. مع بدء العلماء بالاهتمام بدراسة الداخل، كان آخر حاجة عارفينها إن الذرة داخلها نواة. مع تطور الميكروسكوبات العملاقة بدأوا يصوروا داخل النواة، وداخل النواة زي ما احنا عارفين في جسيمات بتلف. بدأوا يشوفوا في بعض الدول إن هذه الجسيمات بتلف عكس عقارب الساعة.
وفي دول تانية قالت إن هذه الجسيمات بتلف عكس عقارب الساعة، وفي دول تالتة قالت إن هذه الجسيمات بتلف عشوائي، شوية كده وشوية كده، إلى أن اكتشفوا الاكتشاف اللي هز العالم، أن هذه الجسيمات بتلف زي ما الباحث اللي قاعد على الميكروسكوب بيفترض. يعني هذه الجسيمات بتتبع أفكار وافتراضات الباحث. مع التطور أكتر لو أن هذه الجسيمات في الآخر هي عبارة عن، لما صوروا داخلها، هي عبارة عن شحنة من الطاقة، شحنة كهربائية من الطاقة، ولقوا أن هذه الجسيمات زي ما قلنا بتتبع أفكار الإنسان. بدأت العلوم تتطور أكتر ويهتموا أكتر. على فكرة هم عاملين أكتر من 350 ألف بحث في العالم في هذا المجال. وجدوا إن الإنسان في بعض الناس أفكارهم بتأثر داخل الجسيمات اللي داخل النواة، وفي بعض الناس أقوى شوية بتأثر على الذرة اللي داخل الخلية، وفي بعض الناس أقوى شوية بتأثر على الخلية نفسها، وفي بعض الناس أقوى وأقوى بيحركوا الأشياء عن بعد. بدأوا يدرسوا أكتر في علوم الروح، وده العلم الثالث اللي هنتكلم عليه برضو. إن الروح كلما كانت قوية كلما قدر الإنسان يعمل حاجات تعتبر في زماننا الحالي من المعجزات، ولكن على فكرة هي حاجات طبيعية جدا من قدراتنا. بدأوا يلاحظوا إن الإنسان لما يفكر في حاجة وتفكيره يتشغل بيها أكتر وفترة طويلة، لقوا إن الحاجة دي بتتحقق. علشان كده بيقولوا أنت نتاج فكرك. حياتك اللي انت عايشها دلوقتي هي نتاج أفكارك وقناعاتك اللي كانت في الماضي. وبالتالي لو جبت حد دلوقتي عايش حياة مش سعيدة أو تعيسة، شوف بيفكر في إيه أو كان زمان بيفكر في إيه، هتلاقي اللي كان بيفكر فيه زمان واللي كان مقتنع بيه هو اللي بيحصل. واحد مثلا عنده قناعة أو اعتقاد إن هو عمره ما هيلاقي شغل لأن كل الشركات بتشغل بوسايط. أنا عايز أقول له إنك عمرك ما هتلاقي شغل في حياتك إلا بواسطة. واحد تاني يقول لأ، أنا عندي قدرة وعندي موهبة وهقدر أثبت نفسي وهشتغل أحسن من اللي عنده وسايط. في الغالب هيلاقي شغل في شركات بتشغل بوسايط، ولكنه هيلاقي فرصة قد تكون فرصة غريبة جدا، واللي يشوفها يستغرب منها، وبيسميها برضو حظ. يعني أنت اللي بتخلي حظك إما بوزيتيف وإما نيجاتيف. اوعى تقول لحد ده عشان حظه حلو عمل كذا، لا. واوعى تقول على نفسك انك حظك وحش، دي قناعة لوحدها مدمرة. لانك لو قلت انا حظي وحش، اعرف ان كل حاجة في حياتك هتبقى وحشة. بدأوا يدرسوا اكتر وتعمقوا اكتر في دراسة الاحلام. وعلى فكرة الحلم علميا هو صورة ذهنية بتبقى في العقل يصاحبها صوت واحساس. يعني ممكن تحلم وانت نايم، ده بنسميه حلم، وممكن تحلم برضو وانت صاحي، اللي احنا بنسميه خيال او بنسميه احلام اليقظة. لو ان الانسان لما يكون في ذهنه وفي عقله صورة معينة يصاحبها احاسيس عالية، واحنا قلنا من شوية ان الاحاسيس يعني طاقة، معناها انت بتدي طاقة للفكرة دي، يعني الكون كله بيبدأ يتحرك لتنفيذ الفكرة دي على مستوى النواة وداخل النواة وخارج النواة. يبقى لو انت بتفكر في حاجة كبيرة هي بدأت تتحرك للتنفيذ، ولكن هتحتاج وقت بحسب كبر وصغر الحلم أو الفكرة اللي انت بتفكر فيها. الموضوع ده على فكرة خطير جدا، لأنه هيوصلك في النهاية إلى إنك تخلي مستقبلك زي ما انت عاوز، وبصياغة أخرى هتبقى صادمة شوية وهنتكلم فيها بالتفصيل في الحلقة الجاية. يعني تخلي قدرك زي ما انت عايز، لأن ربنا سبحانه وتعالى ادانا القدرة إن احنا نخلي قدرنا زي ما احنا عايزين. هنعرف ازاي في الحلقة الجاية إن شاء الله. أشوفكم على خير.